بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. موضوعنا اليوم سوف نتحدث عن تقرير الارتحال الكهرومغناطيسي للقطب الشمالي المغناطيسي الذي صدر اليوم. ومن الملاحظة أنه بوتيرة شبه ثابتة يتواصل الارتحال بخطاه نحو الخطوط الحقلية الأضعف لكوكبنا الأرض بمقدار 5 أميال فاصلة 2. والموعد المفترض إن بقي على هذا المنوال هو بعد سنة تقريبا من الآن. وأنا شخصيا أعتبر أن الحقل قد انتهى من الناحية العملية ولم يعد يقوى على حفظ الحياة العضوية بكافة أشكالها على الأرض. أيها الأكارم، الكثير من الناس ما زالوا يعتبرون أن تمام الارتحال الكهرومغناطيسي هو موعد الوصول، وأن الحياة ستنتهي بعد سنة من الآن، وأن الكوكب ذو الذنب سيظهر للعيان وأن إلى آخره. وما زاد الطين بلة إلا تلك الصفحات اللا علمية التي تطلق ترهات وتهويلات وكلاما بعيدا عن الواقع لكسب الإعجابات والشهرة على حساب التلاعب بأفكار الناس وأحاسيسهم. أعود وأكرر، وصولنا للنقطة 40 يعني انزلاق الخطوط الكهرومغناطيسية للأرض نحو مساقط ارتحالية متسارعة، يعني ضعف عام سيصيب الدرع الأرضي أو الدرع الأيوني الصاد والحامي من الإشعاعات الكونية للأرض، وعليه سيكون ذلك سببا لتسرب تلك الأحمال الثقلية والشحنات الزائدة نحو الغلاف الجوي للأرض، مما سيساهم في زيادة اضطراب الجيولوجي العام. وسيكون ذلك أول خطوة من خطوات الارتحال الجغرافي الذي عليه سيتغير كل شيء أمامنا. الآن من الملاحظ كثرة الزلازل والهزات التي تضرب الشق السوري الأفريقي. لماذا أركز على هذا الشق بالذات؟ كما حلقة النار هي مقر لزلازل الميغا ريختر المرتقبة بعد تمام الارتحال، سيكون حركة هذا الشق العملاق عصب النشط العام لاندساس الصفائح القارية في العالم القديم، ليتحرك معه كافة الفوالق والصدوع المتفرعة عنه والداخلة فيه. وللعلم لقد حدث البارحة أكثر من 10 هزات في غور الأردن، وهي أخفض مناطق اليابسة التي على سطح الأرض. وإني أحذر أن تلك الهزات قد تزداد وتشكل خطرا متناميا على أهل تلك المنطقة، فكلما اقترب موعد الوصول إلا وستزداد هذه الهزات. الجيولوجيين أو علماء الجيولوجيا يفهمون ما أقوله جيدا، وطبعا لا تعليل مقنع لديهم لكثرة تلك الظواهر في أيامنا هذه، أو سبب هذا الارتحال وخطورته. ما يحصل بالسماء لا ينفصل بتاتا عن ما يحدث على الأرض، فكلما انزاح الحقل الأرضي إلا اندست الصفائح الأرضية وانضغطت أكثر. وكلامي محقق ابتداء بعد تجاوز نقطة الانزلاق القطبي. اقرأوا ما بين السطور أيها السادة. أوبئة مصطنعة، تمثيليات توحي بنشوب حرب عالمية ثالثة، مخططات للتخلص من أكبر عدد ممكن من البشرية، والباقي يتم إخضاعهم لأهواء من يريدون السيطرة على العالم. كم من مرة قلتها لكم، لا حروب من صنع البشر، بل الحرب العالمية القادمة ستكون حرب فلك، يلهون العالم ويغرقونه بمتاهات تطفو كزبد الماء لا تلبث
أن تخبو وتزول. فما أطول الليل على كل يقظان، واليوم على كل جائع ومعدم، والله من ورائهم محيط. فليكن بحسبانكم أن البشرية ستظل هكذا حتى يحين موعد الوصول لضيف السماء الذي هو ليس بالحسبان إلا لمن عصمه رب العالمين. فاحذروا من تلك الفخاخ ولا يغرنكم في الحق لومة اللائمين. أيها الأعزاء، إن الأرض تحتكم تتفكك، والناس وأكثر الناس لا يعلمون. إن تكلمت سأخيف، لكني سأترك الأرض الآن تتكلم. السنين القليلة القادمة لن تكون سهلة أبدا. نحن الآن في شهور الإخفاء، ولا تحديد لموعد الوصول إلا عبر الوقائع. من المحتمل أن يظل زائرنا الثقيل ما بين مدار الزحل والمشتري لسنين، ومن المحتمل أيضا أن ينطلق الآن نحونا. إنه مسير بقدرة من أرسله فقط، وكفى رسم مدارات واتباع نظم قوانين الفلك، لأنه يتحداهم جميعا، يتحدى جميع القوانين. لا تنتظروا الاعتراف به، بل انظروا لما حولكم. الحشرات تتوه، الطيور والبهائم تضيع، الأسماك والحيتان تجنح، وبالنهاية الجميع يموت، لأن لديها عصبونات حسية في مقدمة الرأس تتحسس خطوط الحقل الكهرومغناطيسي للأرض. فإن اختل الحقل اختل سلوكها، وأضاعت طريق معاشها ومأكلها وماتت. أما الإنسان فحصته على رف القدر، وستأتيه بغتة. وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. لنتابع مشوارنا لما تبقى، ولا نتخذ شيئا برأينا وقياسنا دون الرجوع لوقائع الأحداث. إن وعد الله قريب، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.